خالد يرضى عليك، هذا حمله منيح لانه مليان ازاز. اوعى تتفشكل بالبرطوشه الباب، لا تحطه مرقز بالسياره. روح الله معك. بعدين على راسي خالتي ام احمد. على مهلك ابني. ان شاء الله النقله جاي لقصر يا ام احمد، مو لشقه مفروشه. عقبال عندك ام خالد. زكي بيك ألامينو قال لي بدي اشتري كل الحاره، جايك الدور. تسلمي يا ام احمد. على كل حال هالشقه اللي استاجرتوها شرحه، مو حاكي شيء، بس بعيده شوي عن المكتب. لا مو بعيده، انا لازم اتمشى، مرتفع معي الكوليسترول. ام احمد ليش مو ناويه تسوقي لك سياره؟ طبعا ناويه، بس لا اتركن هالاسبوع، بدي اخذ دروس سواقه، تعلم منيح. خلصني عجلك شوي. لا يا اخي يا اخي، هدول لا تاخذهم، هدول الاغراض اللي اعطيتيني اياهم ام احمد. مزبوط، اتركها هي، خذ هي، ودير بالك انت نازل على الدرجات تتوقع من ايدك. روح. اكرمي خالتي. اتخلخلي عظامك قد جدي بتطلع. ام احمد بدك شيء؟ انا رايحه اساعدهم ضب الاغراض. ايه سمر هونيك مو؟ لا كان بالبيت، واذا بدكم شيء حاكوني لهوني. ماشي، طيب والبرادي ما بدك تفكيهم؟ ابقي فكيهم وخديهم حلال عليكي. يي الله يوفقك يا رب، الله يوفقك. يي نسينا البرواز تبع ابو احمد. ام خالي. نعم. البرواز مو حليان، ابقي فكيه وخديه. وصورة ابو احمد؟ معلش بعتي لي اياها بخبيها للاولاد. روحي عجلي لي شوي. اوان لحقيني، ديري بالك على الغراض. الله يرحمك يا ابو احمد. ايه ماما الله يرضى عليكي. انتبهيها مشان الاغراض. لك شوفي هلا بطريق الصالحية انت التانية، لاحقة. ام خالد قديه صار لها نازلة من عندك؟ تأخرت. ها ليك اجي. مع السلامة ماما، حاكيني بعدين. ضبيتوا الاغراض ام خالد؟ ايه ام احمد، اللي قلتي لنا نفرده فردنا، والباقي تركناه مطبوب مثل ما قلتي. تمام. فرحان اجا بغيابي شي على البيت؟ اجا جاب فراريج ونزل. احكي الصدق ام خالد. يوه يا ام احمد، عم اقول لك نزل دغري. برافو عليكي. اساسا سمر بدها تنزل على طريق الصالحية تتفرج. ايه قالت لي. ايه وبعدين بترجع البيت. تفضلي هي المفتاح. بتعرفي ام احمد، بعد ما نقلتوا الاغراض من البيت والله صار له وهره، ما خفتي لحالي؟ بالعكس تمام، حاسة حالي لأول مرة مرتاحة من زمان، هيك فاضي، ما في إلا هالمكتب وهالكرسي. إيه ها هلأ إجت هيئته. يا سلام، مو ترابيزة هون وكنباية هون وكلها كركبة وكركبة وكركبة ما لها طعمة. بس صدقيني زعلت على بيعة هالعفش، أخده برخيص وبكرة ببيعه بالغالي. يعني لو كان معي شوية مصاري كنت أخذته أنا وانتفعت فيه بداله.